السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة ساسنيت. الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه ديالي كندعوكم تضغطوا على زر الاشتراك ولا الزر الاحمر، والا كنتو من المتتبعين ما تبخلوش عليا بلي لايك وبلي كومونتير. الوصفه ديالنا غنهضر معكم اليوم الفقاس رائع جدا وناجح. واخا تكوني اول مره غتصايبيه غيستقلك الفقاس رائع 100%. وتبعي معايا غير المراحل والطريقه ديالو كما كتشوفوا جا غزال رائع جدا. بسم الله نبداو. كنحتاجو 4 ديال البيضات، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال اللوز بيتوليله كامله في الماء، كاس ديال الزيت نباتيه، كاس ديال السنجلان ما محمر ما والو نقيتو صافي، وكاس ديال ماشي كاس، ملعقه ديال النفع وملعقه ديال حبه حلاوه. اللي ما كتعجبوش المذاق ديالو بلا ما يديرها، يكتفي غير بالسنجلان واللوز. وعندي خمره وحده، وعندي نص كاس صغير ديال الماء باش يكون مقرمش، وسميتو كيخليه مقرمش يجي زوين. زيت القصريه ديالي، بسم الله ندير فيها البيض، واحد اصفر البيض غنخدمو به كما كتشوفوا. غنخلي واحد اصفر البيض نديرو به التزيين من الفوق، داك الخصوط اللي تيكون على الفقاس نخلطوه مع نسكافيه. بسم الله. نضيف كاس ديال السنيده، نضيف نص كاس صغير ديال الماء، نخدم هاد الخليط مزيان حتى كتذوب لينا السنيده في البيض. نخدموه مزيان حتى كيذوب لينا. اللي بغا يدوزو في الميكسور يدوزو فيه، ولا الطراب ديرها مزيان حتى كتذوب لينا السنيده ديالنا كلها. عاد نزيدو الزيت شويه بشويه. دابا دابت ليا السنيده في الخليط ديالي كتسهل تذوب حيت فيها شويه ديال الماء. دابا غنضيف الزيت شويه بشويه ونخلط وندخلها باش تدخل ليا مزيان. نخدمو نيت مزيان حتى كتدخل. اللي بغا يدوزو في الميكسور كما قلت لكم ولا الطراب يخلط، تيكون بحال ديال الكيكه، تيكون دامج مزيان باش ينجح لينا الفقاس ديالنا. كنضيف شويه بشويه وكنخدموها مزيان. دابا خلط الخليط ديالي كما كتشوفوا انسجم مزيان شي 5 دقائق ولا كثر حتى تدخل مزيان. نضيفو السنجلان، كاس ديال السنجلان، نضيف حبات الحلاوه والنافع، ونضيف اللوز، نخلطهم مزيان. عاد كنضيفو الدقيق، نضيف الدقيق وغندخل شويه بشويه. غنضيف الخماره ديالي مع الدقيق، ضفت الخماره مع الدقيق خلطتها. باغا ندخل الدقيق ديالي في الخليط، نضيف الدقيق غير شويه بشويه. جمعت العجينه ديالي تقريبا، دخلت ليا نص كيلوغرام ديال الدقيق، 500 غرام.
ما تكونش عاوتاني قاصحه بزاف وما تكونش مرخوفه، يعني موين كما كتشوفوا، غير هي كتلصق بحال الكولا كما كتشوفوا، صعيب تفك من يديك ولكن انا درت هاد الطريقه، حيدته بهاد الطريقه بالموس حيت كتكون كتلصق بزاف. صافي ما تكونش عاوتاني كما قلت لكم عجينه متوسطه. ندهنو يدينا عاد نحربلوها. صافي غنكور العجينه ديالي ولا الفقاس، تشكل منه كويرات. انا غندير 3 كتلصق مزيان غير بشويه كنجمع الشيء بلا قصريه. جمعت العجينه لصقات ليا في القصريه غير بالخاطر، وكنكورهم يكونوا نفس الحجم. كورها مزيان. صافي راه من بعد الا تجمعات ما بقاش كتلصق كما الاول. صافي دابا نكون حرابيل. ناخذ الطوا ديالي نكون الكويرات ديال الحرابيل من نفس الحجم على هذه الطريقه كما كتشوفوا. حرابيل هادين ما نخليوش اللوز يبان باش ما يشققش لينا الفقاس. الا كاع بانت شي وحده هكا ولا سميتو نحاولوا ندخلوها لداخل باش الا تنفخ، حيت الا جا اللوز باين الا تنفخ كيطرطق بحال كيتشق، ما نخليوهش يبان. حربلت الحرابيل ديالي كما كتشوفوا، دخلت اللوز كله ما كيبانش. دابا غنحطهم في اللاطه. هنايا خلطت اصفر بيضه ديالي اللي عزلت، خلطته مع قهوه سريعه الذوبان نسكافي. غندهنوا به الفقاس ديالنا كما كتشوفوا. ندهنوه وندوزو عليه الفرشيط باش يجيو داك الخطوط مبينين. ما كتشوفوا وندوز عليه الفرشيط باش يجيوني داك الخطوط هكا بالتدريج. هكا كما كتشوفوا كلهم. كملت الحرابيل ديالي. المهم كما وريت لكم، اللي ما بغاش يدير القهوه يدير الفقاس البيستريج كيدهنوه هي بابيض البيض هكا ويدير عليه لي زامون ديفيلي ولا اصفر نيت بيض ودير لي زامون ديفيلي. هو باش مختلف البيستريج على هذا العادي. وغندخلوا دابا درجه الحراره 150، نشعلوه ليه من التحت فقط 150 درجه، يعني تكون الحراره منخفضه بزاف حتى كيطيب. تقريبا كيبقى في الفران شي 45 دقيقه هكاك. المهم نتوما غتطلعوا، المهم نتوما غتشوفوا ماشي تفراسو يطيب نص طيبه صافي ونخرجوه. يعني نص طيبه يعني شد فراسو. اللي بغى مازال يزيد واحد 5 دقائق للفوق عادي يخرج. اللي ما بغاش صافي التوكان يتقطع ويتحمر. خرجت الفقاس ديالي من الفران كما كتشوفوا، ما فيه حتى الشقه ما والو، ضعف الحجم ديالو كما كتشوفوا. تبعوا معايا غير المراحل. سخنت الفران من التحت فقط، من التحت يطيب من التحت فقط على 150 درجه، يعني درجه منخفضه جدا، حيت داك الدرجه المنخفضه اللي ما كتخليهش يتشقق واللوز يكون لداخل كما كتشوفوا. الفقاس ديالي 6. دابا هزيت واحد الفوطه دزتها بالماء مزيان، عصرتها غنحطها عليه كاع على هذه الطريقه شي ساعتين ولا ساعه، عاد نبدا نقطعو حتى كياخذ داك لاميديتي ديال الفوطه. عصرتها مزيان وحطيتها عليه. خليه دابا واحد الساعه تقريبا هكاك، الا كنخليه حتى ليله كامله ماشي مشكل، عاد كيبدا يقطع. ها هما الحلابي ديالي كما كتشوفوهم. دابا غنبدا في التقطاع.
بسم الله نبدا مايل. انا خديت هذه ماضيه بزاف كما كتشوفوها ماضيه. الا عندكم سميتو هادو جداد بقاو ديما تغسلوا وحده باش تقطعوا بها داك الشيء اللي كتحتاجوا فيه الموس الماضي. الا ما عندكمش غير بزلافه ندوها بزلافه هكا وهكا تدوزو مزيان على تقلبوا الزلافه وهذا ودوزو عليه باش كيتمضى مزيان على هاد الطريقه. بلاتي نوريكم هكا دغيا حتى يبغي الفقاس موس ماضي. بسم الله غنبدا غنقطعو شويه مايل، ما غاديش تفردت لينا حتى القيطه. الفقاس ديالنا ناجح جدا الا تبعتو معايا هاد النصائح اللي قلت لكم. الا شفتوا معايا حتى اللوز كي كيتقطع رائع. كنديروا شويه مايل الا ماضي كيتقطع لينا بطريقه اللي هي ناجحه. لا ما كيعذبنا هاد الطريقه، ما كيعذبناش في التقطيع، كيجي سهل بزاف كما كتشوفوا. خاص غير الموس يكون ماضي بزاف وتقطعوا على هاد الطريقه، يعني السمك ديالو عادي ما يكونش غليظ وما يكونش رقيق كما كتشوفوا. حيت الا تشقق راه من كيبدا من المنظر، الا تشقق يعني ما كيكون فيه بزاف تفرتات. الا ما تشققش لينا طاب ما تشققش راه ناجح كيسهل حتى في التقطيع. انا دابا في داك الفوطه باش اللي فزكتها وحطيتو عليه خديتو شي 3 السوايع. نتوما يقدر ديروا غير ساعتين ولا ساعه، كاين كاع اللي كيخليه يبات كاع شي مشكل. كما كتشوفوا كيكون فيه المنظر ديال اللوز رائع وبلا ما نضيعوه. كندير نفس كما كتشوفوا كملت هذا بالتقطيع كله، ما طالعنا فيه حتى حاجه، كله ناجح جدا واللوز كيبين مقطع مزيان والحجم ديالو زوين. كنتمنى تجربوا وتتبعوا معايا هاد الطريقه الرائعه في نجاح الفقاس، حيت المبتدئات بزاف باش اول مره كتعملي حاجه راه طبيعي نورمالمون فاش كدير حاجه اول مره بعض المرات كيتفرتت بزاف. تبعي هاد الطريقه واخا اول مره غتعملي الفقاس غيكون فقاس للمحترفات ناجح 100%. كما كتشوفوا معايا ساليتو في التقطاع. دابا غنصطفو في اللاطه، راه ناجح كما كتشوفوه ناجح 100% ومنظرو رائع. استفت الفقاس ديالي في الطاوه غنديرو على درجه الحراره المنخفضه، غنديرو في الفران ديال الضو غندير 170 درجه. نشعل غير من الفوق حتى كيتحمر من الفوق، كيتحمر حيت خاص اللوز ديالنا يتحمر ويتكرمل. ما نلقاوش اللوز الا سميتو ما نلقاوش اللوز خضر، خاص يكون مكرمل ويكون مقرمش، يكون الفقاس ديالنا مقرمش يتحمر ويطيب مزيان من الفوق. عاد نقلبوه وحده بوحده باش عاوتاني يطيب لينا من الجهه الاخرى. كنشعلوش من التحت، كنشعلو غير من الفوق، كطيب من واحد الجهه حتى كيطيب عاوتاني عاد كنقلبوه يطيب من الجهه الاخرى. خرج الفقاس ديالي تحمر من واحد الجهه. دابا مهم كما تشوفوا داك اللون الذهبي رائع جدا. كنتمنى
يبان لكم مزيان. ونعتذر على جودة التصوير. رائع، ناجح ورائع. يكون اللون ذهبي مقرمل رائع. ما نخليوش يكحال ولا يتحرق ولا بحال هكا. ونقلبوه على الجهه الاخرى، نقلبوه كله ثم ندخلو الفران باش يطيب على الجهه الاخرى. ها هو الفقاس ديالي من بعد ما ساليته. كي كتشوفوا جا رائع جدا، ما تفرتت ليا، ما تشقق، ما والو، جا مقرمش رائع رائع جدا. كنتمنى تجربوه وما تبخلوش عليه لايك وبلي كومونتير. وبالنسبه للناس اللي جاهم داك الفران هكا باش يقلبوا من واحد شي حتى كيطيب، يديروا الا عندهم فران ديال الضو كيقاد الطياب، تشعلي غير تشعلي من الفوق ومن التحت يطيب مره واحده، ولكن على درجه الحراره 150 تخليه حتى كيطيب. يعني ما كيوقع عليه حتى شي حاجه بلا ما تقلبيه عاوتاني وتقلبيه. وبالنسبه ديال الفران ديال الغاز صعيب شي شويه تقاد الحراره ديالو، اما الفران ديال الضو كتحكمي في الحراره ديريه 150 صافي وتطيبيه من الفوق ومن التحت حتى كيطيب حتى كيتحمر مزيان. ديما نبقاو نطلعوا عليه باش ما يتحرقش لينا، يكون هذا اللون زوين الذهبي الرائع، جا زوين كما كتشوفوا. كنتمنى يعجبكم واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.